67 وهيك مفلشه. اي رايح. صايرة كأن سايبه مقلوبة. رجع لك وهم تجينا. هم تجينا حاله ان شاء يعني الله. ايش قد فقر انت؟ ما اروح. افوكادو. يعني هاي هذا مال مثقفين. يعني مو مالنا انا وياك. لا. انت الحزام اللي عندك مال السايبه يكفي للكرش يكفي. تهوس العبد الكريم قاسم. اي. دكلها هسه هيك احسن لك. خير ورمضان كريم عليك. والله وجهك ولو علي احنا ما وعليك. نريدك تبتسم لان ولا سنضال عندك. يتزوج بالخارج. يعني وين بالخارج مثلا؟ بالمانيا، هناك بالسويد، ليش هناك تحترمك العالم. لا يعني انت هسه من تروح لالمانيا إيه. تقتنع بيك الالمانية؟ الله. الطل العراقي اذا على هالوضعيه يعني يوصل به الحال يجوز حتى يرشح للانتخابات. إيه. ادري اذا 10,000 بدي شارب شاي وبالكباب ايش قد يطلبك؟ لا بس دقيقة، بس دقيقة، انت شنو مفخخ شنو؟ مخبز بركات ام البنين. نعم. ايش قد بلف؟ 5 بلف. من لا شافتك ام البنين. اي والله. انت اذا يجي جد جد جدك ما تبيع لك 50.